شرف محمد و طرف محمد حرف محمد و جرف محمد ظرف محمد بنان محمد لسان محمد عنوان محمد وحدہ لا شریک له لا شریک له ولا فریق له لا معاوی له ولا مقابل له ولا مقابل له ولا مناظر له ولا منازم له ولا كاظم له ولا كاظر له ولا من الذل ولي له ولا من الكل جلي له ولا عیبت تزیت لا ولا تابعت بفتك نظم جسم لا ثم نشهد سیدنا مؤیدنا معصومنا سیدنا مقصومنا سیدنا اجدر الخلق جدیرنا اکبر الخلق انور الخلق احبب الخلق من الحسن والصداقت والصدارة والوقایت والعنابہ والحجت والکمال سبحان اللہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اولئک حزب اللہ الآیہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہم صلی علی محمد حمداً بمحمد حامداً بمحمد حموداً بمحمد احمداً قبل محمد بحمد وبشكر وبوسك وبنسل وبنظم وبجزم وبإقبال وبإعلان وبإنعام على محمد وبحجة وبلجة وبنظمة وبمهنة على محمد وبرفعة وببركة وبعظمة وبنسبة على محمد وبعدة وبجدة وبنظمة وبفسقة على محمد وبعزم وبنظم وبوسم وبجزم على محمد حمدا بمحمد أحمد العالم على محمد حمود العزم على محمد أجب التقوى على محمد نزب التقوى على محمد عزما مراجا على محمد مزاجا على محمد سراجا على محمد امتاجا على محمد امنا على محمد امنا اتقى ابدانا اولا عزما ازا محمد ليلة المعراج كشف الدجى محمد كشف الرجا محمد كشف الغمة من الرياء محمد اللهم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى بمحمد اللهم نرفع اللهم نظما
بمثقال محمد بمثقال ذرة خیر محمد وبذقن محمد وبفتق محمد وبرسغ محمد وبجزغ محمد سیرت محمد صورت محمد امامت محمد امانت محمد دیانت محمد صداقت محمد شرافت محمد شریعت محمد اللہم صلی علی محمد جمل جمال محمد کمل کمال محمد حسن جمال محمد شرف جمال محمد طرف جمال محمد عظم جمال محمد نور جمال محمد حضور اعمال محمد صلی علی محمد وعلی آل محمد عظم محمد و نظم محمد جسم محمد و روح محمد و بطن محمد و شبع محمد و جوع محمد حنین محمد و بدر محمد عشاء محمد و فجر محمد ظہر محمد و عصر محمد عدل محمد و بحر محمد و طہر محمد و جزل محمد اصل محمد نسل محمد غسل محمد غسل محمد فکر محمد ذکر محمد شکر محمد جمال محمد عظم محمد نظر محمد روضت قبر محمد جدار محمد انوار محمد اعمال محمد آمار محمد انوار محمد اعتبار محمد اقبال محمد اقبار محمد نزل و جزل و غزل و عدل و فصل و نسل محمد اللہم صلی علی محمد شرافت محمد ولایت محمد امامت محمد امانت محمد دراقت محمد صداقت محمد جسم محمد اللہم صلی علی محمد عظم محمد جمت لمت محمد ختم محمد بنان محمد لسان محمد انسان محمد وجنان محمد اللہم صلی علی محمد جمال محمد بخت محمد و تخت محمد جدت محمد محنت محمد محنت مشقت دیانت ولایت امانت ازانت صدارت قدارت نظارت ولایت امانت محمد محنت مشقت و ملت و امت و جدت و سنت مقلت محمد اللہم صلی علی محمد شرف محمد و طرف محمد حرف محمد و جرف محمد ظرف محمد بنان محمد لسان محمد عنوان محمد اعلان محمد میدان محمد جلبان محمد اذفان محمد اذکان محمد اذبین محمد کتف محمد کتفین محمد عینین محمد اذنین محمد یدین محمد رجلین محمد حسنین محمد جبینین محمد شرکین غربین حالین جمالین کمالین ازالین نظیمین وسیمین علبوت محمد کلبوت محمد ساہوت محمد شہود محمد وجود محمد سعود محمد میلاد محمد معراج محمد مزاج محمد میقات محمد مزاج ملاز مجاز مناز مزال ازحل محمد نزبان محمد ذات سیت محمد قطف جیت محمد نظم ویس محمد عظم زہر عصر سفر حضر مد جزر محمد اللہم صلی علی محمد فجر محمد فجار محمد اکبار محمد مہاجرین و
محمد وبیت محمد جبین محمد متین محمد مبین محمد امین محمد کریم محمد یتیم محمد اللہم صلی علی محمد امن جمن محمد زمن ضمانت محمد عزب ولایت محمد نصب رسالت محمد شوکت قوت طاقت رجلت عظمت سیاست شریعت محمد اللہم صلی علی محمد عتیق محمد لعیق محمد رفیق محمد رفیق محمد رفیق محمد ابو بکر صدیق محمد ایاب ذہاب کتاب خطاب عمر بن الخطاب محمد اعلان محمد عنوان محمد بیان محمد قرآن محمد عنفوان محمد عثمان بن العفان محمد حبی محمد رضی محمد تقی محمد علی محمد والا